السلام عليكم ورحمة الله. أجدد ترحيب بالجميع في درس جديد من دروس التربية الإسلامية مكون الحكمة، ودرس خاص بأسهم في الحفاظ على محيطي. إذن ونتوخى من هذا الدرس تحقيق بعض الأهداف التي هي معرفة مجالات العناية بالمحيط، والتي هي البيت الشارع الحي إلى غير ذلك، والقدرة على إنجاز أعمال تفيد في إصلاح المحيط. إذن بداية نتذكر ما رأيناه في درسنا السابق. إذن ما هي بعض آداب الأكل والشرب التي رأيناها في الدرس السابق؟ نعم، إذن الآداب التي رأيناها في الدرس السابق هي آداب الأكل: البسملة قبل الأكل، والحمد وحمد الله بعده، والأكل باليد اليمنى ومما يليه. والحديث على والدليل على ذلك قول الرسول صلى الله عليه وسلم: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. ومن آداب الشرب أن نشرب مثنى وثلاث، ونحمد إذا أنهينا الشرب، ونبسمل في بداية شربنا. إذن ما رأيكم في من يقوم برمي الأزبال في الشارع، ومن يخرب الحدائق العامة ويكسر علامات المرور؟ بماذا تنصحون؟ إذن نفكر قليلا ثم نجيب. نعم، إذن كل السلوكات المذكورة سابقا فهي مشينة يجب تجنبها، لذا فمن يقوم بها فهو مخطئ، ويجب أن ننصحه بالعدول عن تلك السلوكات. نمر إلى القراءات والشرح. قال الله تعالى: وتعاونوا على البر والتقوى، سورة المائدة الآية 3. وقال الله عز وجل: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين. ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين، سورة الأعراف الآية 4 و8. إذن بالنسبة للآية الأولى وتعاونوا، إذن هناك أمر بالتعاون على البر والتقوى، يعني على أمر من الله تعالى أن نتعاون على أمور صالحة مصلحة. وفي الآية الثانية هناك نهي من الله تعالى عن الفساد والإفساد في الأرض بعد إصلاحها. نمر للفهم. إذن ما نوع التعاون الذي أمرنا الله به؟ إذن وتعاونوا على البر والتقوى. إذن نوع التعاون الذي أمرنا الله تعالى به هو التعاون على البر، يعني الأمور الصالحة والمصلحة كما سبقت الإشارة. البر يعني الأمور التي فيها صلاح لنا جميعا. وأيضا إتماما للآية: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. إذن عن ماذا نهانا الله عز وجل في الآية الثانية؟ نهانا الله تعالى بقوله: ولا تفسدوا في الأرض، يعني نهانا الله تعالى عن الإفساد والفساد في الأرض. إذن ما هي الأعمال الدالة على العناية بالمحيط وإصلاحه؟ إذن هناك مجموعة من الأعمال الدالة على العناية بالمحيط وإصلاحه، كغرس الأشجار، سقيها، جمع الأزبال في القمامية، إماطة الأذى عن الطريق، إلى غير ذلك من الأعمال كلها، فهي أعمال صالحة تبين عنايتنا بالمحيط. مثلا في الشواطئ، مثلا عدم رمي الأزبال في الشواطئ، وعدم رمي يعني المواد الغذائية إلى غير ذلك من أشياء في الشواطئ كالزجاج الذي يضر بالمصطفين الموجودين هناك. كما نفس الشيء بالنسبة للشوارع، عدم إذن نمر بالاستنتاج. إذن من خلال ما سبق، محيطي هو بيتي الذي أسكن فيه، ومدرستي التي أتعلم
فيها وحديقتي وبحاري وجبالي التي أتنزه فيها، ويجب علينا أن نحافظ عليه، يعني المحيط، ونسهم جميعا في إصلاحه. أعيد: محيطي هو بيتي الذي أسكن فيه، ومدرستي التي أتعلم فيها، وحديقتي وبحاري وجبالي التي أتنزه فيها، ويجب علينا أن نحافظ عليه ونسهم جميعا في إصلاحه. نمر إلى الإنجاز. لأن النشاط الأول: أذكر 3 أنشطة عملية أسهم من خلالها في إصلاح محيطي. وقد أشرت إلى بعض الأنشطة خلال شرحي للدرس. إذن مهلة للتفكير. إذن الاقتراح الأول: إماطة الأذى عن الطريق. إذن وقال الرسول صلى الله عليه وسلم أن إماطة الأذى عن الطريق صدقة. الاقتراح الثاني: التشجير، غرس الأشجار وسقيها. الاقتراح الثالث: وضع الأزبال في الأماكن المخصصة لها. إذن هذه الاقتراحات فهي أنشطة عملية أسهم من خلالها في إصلاح محيطي. إن قمت بها فأنا أسهم في الحفاظ على بيئتي ومحيطي. إذن أضع علامة في الخانة المناسبة. إذن العمل نافع أم ضار؟ تخريب الحدائق العامة، القيام بحملات النظافة. إذن مهلة للتفكير. إذن تخريب الحدائق العامة بديهي أنه عمل ضار، والقيام بحملات النظافة فهو عمل نافع، وهو من الأعمال التي قال عنها الله تعالى: وتعاونوا على البر، وهي من أعمال البر القيام بحملات النظافة. ثم تخريب الحدائق هي من الأعمال التي قال الله تعالى عنها: ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. نعم. إذن هكذا أشرفت حصتنا على نهايتها. أشكر الجميع على حسن الإصغاء والمتابعة، وأتمنى أن أكون قد استوفيت الشرح، وأن يكون الموضوع الذي قدمته قد فهم كما هو مرغوب فيه. وإلى موعد آخر إن شاء الله. أتمنى التوفيق للجميع. شكرا على الاشتراك ووضع رمز الإعجاب.